اهلا وسهلا بكم الغزالات ديالي، نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. نتمنى تكونوا بالف خير وصحة وعافيه وما يخصكم حتى شي خير ان شاء الله. هاد النهار جيت نصور معكم واحد الجولة خفيفة ظريفة في ادي. نتمنى منكم البنات تشجعوني ب les likes وال partage، علاش لا، باش انا نزيد القدام ان شاء الله. هادشي اللي كاين، بقاو معايا نشوفوا واش كاين شي حاجة مزيونه ولا كاين شي هميزات ولا والو. هانتوما كتشوفوا البنات، بحال اللي قلت لكم، اليوم الاربع كاين هاد الجهة هادي جبرتهم منزلين هاد القيطات وفيهم شي سوبريسان داخل كيف ما كاتبين اللي كيعملوا اورو 49. وكاين هاد sopas asiáticas، الثمن ديالهم هانتوما كتشوفوا باين، فيهم الخضر، فيهم de pollo، فيهم ديال الحوت. بطبيعة الحال تينا تشري الخضر او ديال الحوت اللي ما فيهمش اللحوم. كاين حتى هاد الصلصه هادي اللي كتعمل 79 سنتيم ديال كوري. وكاين هاد aceites داخلو جوج، وحده ديال cacahuete وحده aceite ديال sésamo. مزيونه aceite ديال sésamo، تقدر تستعملها حتى في الطياب وتقدر مزيانه بزاف من الشعر. جاتني رخيصه، كاتبين فيها natural، 2 الاورو 25 كتعمل. هانتوما كتشوفوا قريعه ديال يعني فيها. وكاين هاد الطورطيطات هادو، هاد الجهة كينزلوا فيها بعض الحاجات يعني مزيونين. كاين هاد القريعه هادي فيها claras de huevos ولا بياض البيض، 2 الاورو 39 كيعمل. انا عمري ما شريت هادو بصراحه، كنستعمل البيض عادي وصافي طبيعي. كينزلوها هانتوما، هاد الموطع هذا خاوي، كيكونوا كيجيبوا الاشياء مزيونين بصراحه. كاينه هاد الصلصه ديال البيتزا، كاينه هاد queso 2 الاورو 69 ديال الكراتان ولا ديال les pâtes، كتعملوا في les pâtes. ديك الرقيق كيجي رقيق محكوك كما كتشوفوا. هادشي اللي كاين. كاين هاد الصلصه بلساميكا اورو 99، حتى هي كتحتاج بزاف في السلطات. كاين حتى هاد الصلصه هادي ديال chocolate ميلكا، 3 اورو و 59 كتعمل. كاين هاد كابسولات هادو ديال الكافي، 3 اورو 59 عفوا. وعاد كاينه هنايا 3 اورو 50 هاد الصلصه royale ديال ميلكا، مزيونه، كتجي هيدا فوق la glace ولا فوق شي postre بارد ولا شي حاجه. كيجيبوا بصراحة بعض النوبات كيجيبوا اشياء مزيونه كينزلوهم في هاد الجهة هادي. هاد النوبة جابوا منتوجات ديال asiática. وكما كتشوفوا هنايا بالنسبة للحوايج، دخلوا هاد السراول هادو ولا هاد ال pantalones هادو، كيجيو ديك الجين ديال الثوب خفيف وواسعين، كيجيو قصيصرين شويش. الثمن ديالهم 9 اورو و 99، فيهم les tailles مزيونين. كاين حتى هاد ال monos هادو قصيصرين هادو، وكاين السراول. هاد ال monos كيعملوا 11 اورو و 99، السراول كيعملوا 9 اورو 99. جابوا هاد السبرديلات هادو اللي عاملين بحال هاد الشكل هذا، اللي كيعملوا 14 اورو و 99، مزيونين خفافين الخروج للغابه ولا شي حاجه. وكيعملوا، انتما كتشوفوا الثمن ديالهم قدامكم. كاين اللي فيهم ديك naranja على ما اظن ديال البنات، واخرين ديال الرجال. وهنايا حاطين ملابس داخلية د العوس تيتوين، pack فيه يمكن أربعة ولا. وحاطين ملابس داخلية ديال النساء وديال الرجال، وحاطين بيجامات ديال الرجال اللي كيعملوا 9 الاورو 99، فيهم جوج ديال، انتما كتشوفوا هذاك فوقاني فيه مشرط وشورت azul، وعاوتاني هذا اللون هذا كحل، ومن تحت كيجي مشرط. مزيونين خفافين، الثوب ديالهم رطيطب، مزيونين. دابا هذا هو وقته، هانتوما كتشوفوا. حاطين هنايا عاوتاني هاد بيجامات ديال النساء، كاين هادي في ال rose والشورت ديالها فيه لوريدات، 7 اورو 99. وحاطين camisetas كيجيو juego dos، اللوينات فيهم مزيونين، camisetas مزيونين، 6 الاورو 99. هذه فيها gris و azul marino، كاينه ال rose وبيض، فيهم اللوينات. هانتوما كيف كتشوفوا في caja ديالهم كيفاش كيجيو مزيونين. وانا اديت الثوب ديالهم مزيون. كاين اللي جا على هذا الشكل هذا حتى هو 6 الاورو و 99. دخلوا هاد موبا هادي اللي كتعمل 4.79 اورو، وكاين باش تكامبيار ال cambio ديالها فاش توسخ لك هادي كتحيدها 3.49 اورو فيها جوج. دخلوا هاد الصابون هذا النوري كيعمل 8.99 اورو، ناقصين فيه يمكن 20% ولا. وكاين حتى هاد quita grasa مناقصين فيه 2.99 اورو. يعني شفتو تما منزل قلت هيدا نجوزو معاكم. وهنايا دخلوا البنات صنديلات مزيونين، تشانكلات وصندالات. شوفوا هذه مزيونه بصراحة، رخيصة مرة، كتعمل يمكن دابا يبان الثمن 9.99 اورو على ما اظن، 17.99 اورو كتعمل على ما اظن. وهاد اللي تشانكلات بوحديتهم كيعملوا بلاتي غادي يبان الثمن ماشي متاكدة. الصندالات ب17.99 اورو، صنداليات وتشانكلات هانتوما كتشوفوا. تشانكلات كاين في هذا اللون وفي هذا اللون 6.99 اورو، واخرين 9.99 اورو عفوا البنات، 17.99 اورو ديال هاد ال chaqueta هادي ديال vaquero حتى هي مزيونه، هي منزلينها تما. هنايا منزلين سراول vaqueros، وكاين هاد الكسيوات هادو اللي كيجيو قصيصرين فوق الركبة 12.99 اورو كيعملوا. وهنا وقدامهم منزلين هانتوما كتشوفوا vaqueros كيفاش كيعملوا 12.99 اورو. وهنايا منزلين pack فيه جوج ديال الكاميسيتات ب9.99 اورو ديال النساء، فيهم الطايات البنات اللي بغى شي حاجة ولا يشري شي regalo شي واحد. دابا الصيف الواحد كيسافر كيبغي يدير regalos نخوتو الاصدقاء ديالو العائلة، علاش لا. هانتوما كتشوفوا هنا يدخلوا بعض الاشياء ديك bolígrafos وهداك الشيء ديال الوليدات الصغار. وهنايا عاملين هاد pack اللي فيه cuchara وموس و tenedor ب3 الاورو، حاطين الطبيصلات ب3 الاورو unidad، وحاطين ديك platos ديال pizarra راهم نتوما كتشوفوهم تحت، كاينه مدورة كاينه مربعه حتى هما كيبقاو 3 اورو ال unidad. وهنايا هاد الطبيصلات هادو باقي منزلينهم البنات. نوبه اخرى ما كنتش شفت انا هادو، هاد كبارين ديالهم حتى هما كاينين جوج كيبقاو ب9.99 اورو. و pack هاد ال color هذا زرق 12 بياسات، ما عرفتش الثمن ديالهم بصراحة ما بانليش تما. هادشي اللي كاين باقي تما ديك الكيسان، وباقي ديك conjuntos ديال الطباصل باقي تما. وهنايا عاوتاني باقي منزلين هادو يمكن كانوا السيمانة الفايته، هادو مزيونين تنزل عليهم هاي فاش يكونوا وليدات كياكلوا على الطابله كل واحد وتبصيلو هذا، ولا تقدر تنزل عليهم طاجين سخون ولا شي حاجة سخونة فوق الطابله، مزيونين 2 الاورو كيعملوا، عجبوني انا ديال العزف. ايوا صافي هادو كانوا هادشي كان باقي تما من السيمانة الفايته. بغيت نشوف زعما واش كاين شي rebajas ولا شي حاجة، كنت شفت بعض منزلين كريمات ديال الشمس ولكن ما جبرتش داكشي اللي خاصني. كان السيمانة الفايته كانوا عاملين فيهم rebajas. هنايا منزلين هاد hierbas، هاد المنسمات العطريه الاعشاب العطريه 50 اورو، ومنزلين تما ديك الصلصه ديال البيتزا 99 اورو، ومنزلين تا كاكاو 100% فيه كاكاو 3.49 اورو يمكن. سي 3.49 اورو. منزلين هنايا هاد frutos secos فيهم يمكن 50 غرام 59 اورو، زعما منقصين فيهم هادو فيهم 150 غرام. منزلين اللوز وكركاع و acajou. صافي البنات هنا كيتسالى الفيديو ديالي، كنتمنى الفيديو ديالي يكون خفيف ظريف على قلوبكم. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.